اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله، يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. وهي راها الارواح يا شيخ عمار. بسم الله. عندنا هذه قال لك راه عندي هذه ولا واش من عام؟ هذه 2009. 2009. بعدها تشوف واش من عام هذه؟ 2007، هذه 2007. وعنده واحدة اخرى كحلة، قال لكم هذه السبيغه واش فيها؟ فيها شغل على برا. قال لكم شغل كي شغل على برا، قال لكم فيها كي شغل على برا، قال لكم قال لكم البراد يمشي راه passe clim هذه. ايه، قال لكم البراد فيها ما شاء الله سكر. شوف، قال لكم السبيقه فيها على برا، وعنده زوج، واحدة كحلة وعنده هذه ال gris. صح، هاتي رقم الهاتف هو الاول. 07 72 72 96 96 52 52 78. 78. هيا روح لي يا حبايبي هنا صاروا هازين. قال لكم الضرب l'accident ما فيهاش، قال لكم l'accident ما فيهاش. بالنسبة لي هو يا جماعة الخير، كي تعودوا جايين ما تجيب لي tôlier، ما تجيب لي mécanicien، جيب لي واحد يعرف السوق، على خاطر tôlier قادر يعود يكثر لك الاخر وال mécanicien يكثر لك اللي تبرقيك ذاك. جيب لي واحد يعرف السوق احسن، علاه كي تروح مع السوق يعرف الكروسه، يعرف السبيقه تاعها، ويعرف الاخر تاعها. moteur patate بط. ايه، شفتوا هذاك اللي قلت لكم يعرف السوق يوزنها، شغل يوزن الكروسه. كي تقول له هذه ب 40 ولا ب 50 مليون يوزنها، بصح ال tôlier راه ما يعرفش السومه. ايه، كاين matériel واحد اخرى شيء صح، كاينه هذه هذا. هذا عنده الجملة راس ماله ويتعشى بالشكشوك. هاي ودراهم اختي مازال داسم 2000 فراك الحمراء هذيك تاع كاغ تاع بكري 2000 هذيك. رحمه على ابوي. والله غادي داسها في المخدر. يا بسم الله الرحمن الرحيم، هذا راه زمان هذا يا تلو تاع لها يا ايه هذا كنقولها. قال لكم عطاوني 78 مليون في هذا. سامحونا بقى نصورهم بعدين روحوا وقلبوها حبايبي. الله يفتح عليكم، الله يرضى عليكم ان شاء الله. وش فيها peinture هذه يا ابوي؟ هذه فيها voile. ال peinture كاع يا رواح. فيها voile وناقصه حوايج. قال لكم فيها voile وناقصه حوايج. قول لي القصيدة هذيك ال demande اللي demandاو عليها، راهم قال لك تبريحه. ايه، التبريحه راه يقول لك في خاطر وخواطر المجمع الحاضر هذا المخلوق راس ماله 2 ملاير يتعشى بالشكشوكه. رحمه على ابوي. والله يمسك فيهم هذا. مازال يدور بينا هنا. احنا ما عندنا والو. وعد وقال لك عندي لوغان فيها voile. فيها voile. هاي ومقلبه ولا قاك ذاك؟ لا لا، مش مقلبه، تقلب ما كانت. لا لا، قول والله. ولا على راس قاندين. حال ما يعود الجلول هنا. والو كاش ما كان. لا جلول لا دار يعقوب. ولا جلول لا. افتح لي المعنى. يا نور دي راك تديها ما تدي والو معاك. والله ما الرزق اللي كنت تخدم فيه، الرزق اللي ملمدو من تيزي وزو راك تخليه. خيرات الله يبارك. كاين هذا نوردين، هذا نوردين. المهم هذا كنحكي لكم حكاية تاع نوردين. هذا نوردين راح لتيزي وزو وكثر خيرهم ان شاء الله القبايل اللي عتينا. واحد اخر صاحبه زعما كان يقرا معاه راح لوهران، تاع وهران راه مازال راه ثاني لا سكنه لا قربي لا والو. وهذا نوردين راه راس مالو 2 ملايين وتحية القبايل. قال لك اللي يروح ايه راح لا يوم الايه ثاني خدم. لا لا، الحمد لله. ايه، فيها نقرات هنا، هاي وين نقرات هنايا. لا لا، زينة زينه، صلاة النبي. فيها هنا هاي شوي، هذه شوية تاع mastic، هاي من لهنا بصح مليحة لاباس بها، مجموله على كل حال. la base هذه ولا toute هذه؟ la toute. la toute بالغاز، بالغاز وسبيقه. قال لكم الغاز 2018 وسبيقه فيها voile. مساوموها. هي انا قلتها. 78 عطاو. راني قلتها هذه. قال لكم عطاو 78 لافيو، عيطوا مولاي يزيد ياكدوا معاه. Moteur boîte و suspension. كاع خيرات. كاع. قال لكم الصلاة النبي ان شاء الله. ارواحوا لي هنا راه هنا في عين وسارة. البيع تاعها شحال ابوي؟ اخر ب 100. قال لكم 100 مليون البيع تاعها باه ما نعياوش. عيطوا له عليها، واللي عنده حاجة في قلبه يقولها له، ابعث له message قبل، راه ما يعاودش، راه مزير على صح. كاينه لا في ايه، هات ال numéro، هات يا ربي يجيبها له، نسيتو يا هو يضر ما خلا بذات. 07 07 71 71 30 30 16 16 76. 76. اتصل بالحصه. اتصل بالحصه. ارواح تشوف صح. كاينه هذه ثاني لافيو هذه، وضرك نروحوا ال matériel تاعنا من هي الناس تاعنا. 0 07 92 70 51 42. عيطوا عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله. راه هنا في عين وسارة. سبيقه ثاني فيها بلايصات مبنترين، ضربتني سبسبه يا ربي يجيبها صح. يا عمار، كاينه هذه راه كاتلها الزمان. كاتلها الزمان. عندك الميكانيك زين لا طول فيها شوية تنقار على برا، بصح ال moteur وال boîte سبيقه. ايه يا رب يجيبها. افتح لك والله يفتح عليك. هذه قال لكم عمار راه كاتلها الزمان. هذه فندق اخوات نتاع فضة واش؟ لا هي فضة. ترى هذه كون تخدمها ركاكين وما تخرجش. هذه راه فيها 2 كيلو، 2 كيلو حديد والاخرى كاع mastic. moteur وباطا وال suspension صوالح هذوك لاباس. قال لكم مولاها ان كاينه حاجة واحدة نقولها لكم، حاب تمشي بها ارواح، هو يديك بها خاطر موالف بها. إيه، هو قال لكم انا موالف بها، انا موالف بها، نمشي وين حبيت. يجي واحد اخر قادر في الخارجة ما تخرجوش. سكر ليا. فيها موتور، فيها محرك من نوع اكسبريس. هاي خريطة تاع واحد زوال. هات لي رقم الهاتف هات. قال لكم راني نبيع فيها ونبرز ثاني كيما واحد عنده كا GT Line ولا ايه حاجة يجي في ال nouveau. 0 06 75 95 50 82. معليش symbole فيها سبيقه نديها مش مشكل. المهم عيطوا عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله. هاي قربها ان شاء الله. قال لكم انا كاتني زمان. ايه بارت اروح يا عمار، يا عمار حبيبي يا خوي، اروح اروح يا عمار حبيبي، الله يفتح عليك. يا خويا صلي على النبي. هذا هو سيق لي الله. صح. هيا سيق لي هذو كاع، سيق دوك. خرج عاد فرقوي. هذه فيها moteur la dix. la dix. la tôle زينه. la tôle زينه، ايه. الميكانيك يحضر. ال suspension. 80%. فهمتني؟ بسومه معقوله. هذه جبتها اليوم برا. 79. اللي حاب يخدم على روحه. هذه راه مبنتره كاع باه نعودوا متفاهمين متصارحين. قال لكم هذه راه فيها voile. افتح لي الله يفتح عليك الابواب تاع الخير. يا تتوج بيك رافد ال frottoir هذا والحيه تقول راك قدام يا ابوي لاباس. واو غازيين. صافي الله قد original ال numéro تاع القاوري ها مطبوع من هيه. صلاة النبي زينة، فيها voile نظيف، ال voile تاعها زين، 404 باشي. الصالو تاعها ثاني زين، الموتور قال لكم زين، باطا زينه. عيطوا له، هذه راها في عين وسارة هنا. عيطوا العمار. عمار، عيطوا العمار. هي هات. 6 96 82 72 14. هيا عيطوا له، ربي يحفظك. الباشي. الباشي طول. عندنا الاتوس، هاي وين الاتوس هذه؟ 70 مليون البيع برك، لا لا 75 الاول. اتوس 70 مليون، ميكانيك خير ربي بال garantie كاع، موتور، باطا، suspension، صلاة النبي، السبيقه فيها voile. هاي عيطنا عليها، مرحبا بكم. الصحة كاينه هذه سبارك، عطاونا 65 البيع ب 70 ثاني. صح كاينه هذيك، اصبر نروحوا لهذه. كاينه كليو هذه 55 مليون، essence essence تمشي لاباس بها تاع واحد زوالي. هاي هذا راهي عندنا هنا في عين وسارة ولاية شلف. السبيقه فيها باب ولال، ها الضرب العمدي كبير، l'accident ما فيهاش. هاي عزيزي المشاهد شاهد وتمتع. خريطة تاع زوالي ما هي جديده. الاسود ماكروني. هاي هات لي رقم تفروح. 07 72 8 78 33 6 36. هيا عيطوا عليها، ربي يحفظكم. الاسود ماكروني. هاي كاين هذه كيو كيو ثاني، مرحبا به، 2007. واش فيها peinture شيخ؟ قال لكم فيها ال pratique تاع انقاء. 0 7 78. 07 78 46 51 89. 9 89. 89. هاي موتور، باطا، suspension واش؟ كاع مريقل. قال لكم صلاة النبي الله يبارك، الضرب l'accident ما فيهاش. كريسه تاع زوالي 2007. تبيع بدل تبيع برك. بيع. قال لكم بيع فيها سوارده ومرحبا بكم. راني هنا في عين وسارة. هذه وراي دخلت la base ولا toute؟ هذه base clim فيها المكيف. قال لكم البراد خاصو ال base. ربي يحفظكم ان شاء الله. هيا راه هنا في عين وسارة ولاية الجلفه، مرحبا بكم والسلام عليكم.